بما ان الاكل بالنسبه لنا بيبقى هدف اساسي في اي سفريه لينا، وبما ان ايطاليا بلد الاكل، وبما اننا رحنا ايطاليا، فتعالوا اكلمكم على الاكل في ايطاليا وننجز الكلام. البدايه مع اشهر حاجه في ايطاليا واللي كلكم طبعا عارفينها، وهي البيتزا الايطالي اللي من كتر ما اكلناها انا الحقيقه مش فاكر يا جماعه احنا اكلناها كام مره، بس غالبا ما عداش يوم كده الا لما على الاقل ضربنا لنا بيتزايه. في ميلانو بقى جربنا البيتزا السلايس التخينه وكانت جميله جمال فوق العظمه. تاني حاجه ايطاليا طبعا مشهورين بيها هي الباستا، بتبقى مختلفه تماما عن الباستا المتعودين عليها، لان المحلات هناك هي اللي بتعملها يدوي، فممكن ما تعجبكش، خد بالك. اللازانيا بقى وجمالها دي في حته تانية خالص، حاجه كده تنزل القلب مش المعده. كمان في هناك سندوتشات مشهورين بيها جدا، السندوتش بيبقى كبير قوي وبيلكم ويسد. السندوتشات دي بيتحط فيها جبن ولحوم، وخد بالك لو بتدور على الاكل الحلال لازم تسال الاول اللحوم دي حلال ولا لا. نخش بقى على الحلويات، وان ذكرت ايطاليا لازم يذكر وراها على طول التيراميسو، واللي حقيقي انا عمري في حياتي ما دقت تيراميسو في طعامة وجمال التيراميسو اللي كلته هناك. حاجة كده يا جماعة بتخلي الواحد يطير في السما فوق. وطبعا طبعا طبعا وسط كل ده كان لازم نجرب الجيلاتو، وده بقى في عالم تاني خالص، طعم ايه ونكهات جديدة وحاجة كده ايه عظمة. جربنا كمان هناك الريتوزو، وده عبارة عن عجينة محشية كريمة مشهورين بيها جدا جدا، يعني انا غالبا شفت كل الطليان بيفطروا بيها الصبح. جربنا كمان انواع كتير معجنات، كرواسوهات وباتيهات، انا برضو مش عارف اسمها قوي، لكن بصراحة كلهم كانوا تحفة. ويا كل الحاجات دي كان لازم اضرب لي يا كوباية كابتشينو يا كوباية اسبريسو، والاتنين عظمة فوق العظمة. وانتوا بقى قولوا لنا لو سافرتوا ايطاليا نفسكوا تاكلوا ايه هناك.